السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 17. هذا هو التمرين ديالنا. قالك ان كومبوزي تيرنير كريستاليز انزيماي كوادراتيك. السؤال الاول décompter les ions de chaque espèce et donner la formule chimique de ces oxydes. Nombre d'atomes par mètre de chaque constitution et après غادي نحدو la formule chimique. بالنسبة للاتوم ديال ال اي بليس عندنا 8 ديال لي زاتوم لي سومي كنضربهم في ان ويتيام، و 4 ديال لي زاتوم عندنا في لي فاس كنضربهم في ان دومي، زائد واحد لاتوم عندنا في الانتيريور كنضربوها في ان. دونك هادشي راه ساهل ديجا درناه. بالنسبة للاتوم ديال الاكسجين عندنا 4 في لي زاري هنايا الفوق، و 4 هنايا، و 4 هنايا، وكذلك 4 لتحت. دونك عندي 8 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين في لي زاري كنضربوهم في ان كار، و 4 ديال لي زاتوم في السونتر دي فاس كنضربوهم في ان دومي، زائد واحد جوج ديال لي زاتوم عندنا في الانتيريور كنضربهم في ان. بالنسبه للتي اي عندنا 6 ديال لي زاتوم في لي فاس كنضربوهم في ان دومي، و 4 ديال لي زاتوم في لي زاري كنضربوهم في ان كار. دونك هاد الطريقه راه ساهله ديجا درنا لا ديمونستراسيون علاش كنضربوهم في ان ويتيام، ان كار، ان دومي فوا ان. هادشي ديجا درناه، كيتعاود في مجموعه ديال الفيديوهات. هادي هي لا كوريكسيون. لقينا ال اي 4 تي اي 4 او 8. العامل المشترك هو 4، يعني لا فورمي شيميك هي ال اي تي اي او 2 والزيت كيساوي 4. السؤال الثاني ساهل، دوني لي كوردوني ريدويت دي زيون. السؤال الثاني ساهل، يعني بلا ما نعاودو نديرو لكم كيفاش حصلنا على هاد لي كوردوني، راه ساهلين ديجا تكلمنا شحال من فيديو كيفاش كنحدو لي كوردوني ريدويت. كيبقى واحد السؤال اللي هو ساهل بزاف. السؤال الثالث، ديتيرميني لي كوردينونس ريال دي زيون. الكوردينونس ديال ال اي بالنسبه للاكسجين هو السا جانوكسيد اوكتايدريك، يعني خذوا هاد الاتوم اللي عندي هنايا الوسط. بالنسبه ل ال اي كيهضروا على 6 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين، دونك 4 في البلون، وحده الفوق وحده لتحت، 6 اوكتايدريك. كوردينونس هو سي. كوردينونس ديال تي اي بالنسبه للاكسجين هو السا كذلك جانوكسيد اوكتايدريك. الا خدينا هاد لاتوم ديال تي اي اللي هنايا غادي تلاحظوا معايا راه كيهضروا على 6 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين بنفس لا ديستونس، 4 في البلون وحده الفوق وحده لتحت، 6 اوكتايدريك. كوردينونس 6. اما الكوردينونس ديال الاكسجين بالنسبه ل اي زائد تي اي راه هو السا، حيت لاتوم ديال الاكسجين مثلا ناخذ هادي غادي نلقى كيهضروا عليها 3 ديال لي زاتوم ديال تي اي 3 بليس نفس لا ديستونس، و 3 ديال لي زاتوم ديال ال اي بليس. اخر سؤال، كيف ستركتوراسيون غاتاشتيل. بالنسبه لا فورميل شيميك اللي لقينا ديال ال اي تي اي او 2 يمكن لينا نقسموها ل ال اي 05 تي اي 05 او، وكذلك ال اي 05 تي اي 05 او، يعني عندنا جوج من ال اي 05 تي اي 05 او. il s'agit d'une structure type double NaCl بحال لا structure ديال NaCl، غير l'écriture ديال هاد E05 TE05O traduisant l'occupation statistique des positions cationiques par les deux ions Le+ et Te3+. La structure est alors considérée comme désordonnée.